شيك الطاقة بزاف ديال العائلات اللي توصلوا به في نوفمبر 2025، لكن كاينين عائلات اللي هما يستحقوا وما توصلوش به. الناس اللي توصلوا به كان داكشي تلقائي normalement بالنسبة للناس كاملين، لكن ربما كان اهمال او نسيان، ما ترسلش العائلات اللي كتستحقوا ما توصلتش به. فهذه الفرصة انكم ديروا الطلب، لكن attention، اخر اجل هو اخر ديال فيفري 2026. ما ترددوش، لان هذه المساعدة ما بين 48 وتقدر توصل حتى ل 277 اورو للعائلات اللي عندهم الدخل محدود. بزاف العائلات اللي توصلوا بها تلقائيا بدون اجراءات في نوفمبر 2025، لكن من بعد تبين بان بزاف ديال العائلات اللي ما توصلوش بها. هذا علاش مازال الحال ان الناس اللي ما توصلوش بها، فهذه هي الفرصة انكم تقدموا الطلب اما par internet اما عبر البريد، وكاين واحد الرقم اللي تقدروا تصلوا به وغادي تشوفوا علاش ما توصلتوش بهذا الشيك الطاقة. فهذه هي الفرصه، قدموا الطلب ديالكم وغادي تعرفوا واش غادي تستحقوا ولا لا، غادي يكون عندكم واحد الرد. كذلك بالنسبة للناس اللي بغات تعرف وتاكد واش عندها الحق فيه ولا لا، كاين واحد le site اللي غادي تدخلوا له، وهنايا غادي تعطيو المعطيات ديالكم وغادي تبين وغادي تعطي لكم النتيجة وغادي تعرفوا واش عندكم الحق ولا لا. ولكن ما بغيتوش تضيعوا الوقت، صيفطوا الطلب، ما تخليوش هذه المعلومة عندكم، لان هذه المساعدة ما بين 148 اورو واللي تقدر توصل حتى 277. le site غادي نخليه لكم هنايا، وكذلك الرقم ديال التليفون فين غادي تصلوا وغادي ديروا الطلب ديالكم. كاينين بزاف ديال الطرق باش غادي ديروا هذا الطلب. كنتمناو كيف العادة ما تخليش المعلومة عندك، partager باش بزاف ديال الناس اللي كان ربما حتى هما من ضمن العائلات اللي كان ايمال اولا نسيان ما توصلوش بها، فهذه هي الفرصة انكم تبارطاجيو باش كل واحد يقدر يستافد. تشوفوا الفيديو اول مرة وعجبكم المحتوى، abonnez، خليو تعليق قليب، و surtout partagez المعلومة.